شو صار اختي جيهان؟ هو واقف عم يستنى اجابتك، ردي السلام عليه مشان يقعد. برافو عليك خرم، برافو. يعني ما لقيت عيلة تانية تناسبها إلا هي العيلة؟ وجاية على بيتنا مشان تدور على بنت تانية كمان؟ اختي جيهان بس انت ما بتعرفي شي، لا تنغري بالمنظر الخارجي لأنك ما بتعرفي حقيقته. هذا هو الأمير الجذاب يلي جبتيه لحتى ينافس ابني؟